Bonjour à toutes et à tous, mes amis. Aujourd'hui, on va préparer des chaussons au blanc de poulet. Les ingrédients pour la recette, pas grand-chose. Il me faut pâte feuilletée, blanc de poulet, jaune d'œuf, une cuillère à soupe de harissa, un morceau de fromage carré et fromage râpé et l'herbe de Provence. Voilà tout ce qu'il faut. C'est une recette très facile à préparer et ça ne prend pas beaucoup de temps. مرحبا بكم اصحابي وحبيبي اليوم باش نحضروا الشوسون بالبلون دو بولي باللحمه الدجاج كما تشوفوا نسموه السلامي كما تحبوا انتم وعنا الاصفر متعارمه وعنا البات فيتي وعنا الهريسه ومرسو فرماج كاري وعنا شويه زعتر وكليل مرحيين وفرماج ربي هذا ما كان باش نحضروا الرسيت متاعنا تبعونا الرسيت تحفونا برشا ما طلبش برشا وقت ناخذ البات فيتي نتاعي برشا ناس يقولوا لي علاش تحضري ديما في لي روسيت اغلب الوقت بالبات فيتي بات فيتي خاطر راهي متوفره عند الناس كل توا ونزيد نشجعوا لي جان باش يطيبوا خاطر راهو متوفره الحكايه هذو وعندي راهو البات فيتي موجوده والبات بريزي موجوده في الباج نتاعي دونك باش نسهلوا الماموريه لك لي جان باش يطيبوا بويسك متوفره الحكايه هذو دونك ما فما حتى مشكل ناخذ البات فيتي نتاعي ولا بات بريزي لي دو نجمو نخدمو بيهم ونقص على حسب باش نحب انا كبر الكعب اللي باش نحضرها مستحسن اذا كان عندكم رولو مزين هكا باش تجيكم مزيانه حسوا الاجنبي بزاف كيفاش جينا مزيانه وناخذ اللون دو كولي نتاعنا بالكو شي نجيب البانسو نتاعي نقسم البات نتاعي على زوز باش نعملوه متوسطة ماهيش كبيرة برشا وناخذ الهريسة نتاعي والفرماج هذاك نرخيه مع بعضهم نخلطهم مع بعضهم si vous voulez mettre de l'outarde à la place de la harissa vous pouvez aussi c'est bon aussi une fois que c'est bien mélangé on va l'étaler ندهن البات فيتي نتاعي اذا كنت نجمو تحلو البات فيتي ولا البات بغيزي في الدار مستحسن وخير باهي برشا اما هذه بسيطة خفيفة برشا يحبها خاصة اللي جان ناخذ الفرماج رابي نتاعي كيما تشوفوا عملية سهلة برشا واي واحد ينجم يحضرها ناخذ السلامي ولا البلون دو بولي جو بخون مون بلون دو بولي جو لو بوز جي سي كي ديبورد ان بتي اون هو Et je prends ma pâte feuilletée et je le roule. إذا كان ما تحبوش تثنوا كعبة السلامية نتاعكم نجم تقسموها على جوز نقسموا كعبة السلامية نتاعنا On va le couper en deux. Si on ne veut pas utiliser beaucoup, on va mettre le carré. Et je le plie comme j'ai fait la première fois. Je le pose de cette façon. نجمو مثلا كي ثانيا وكهوة نحو الزيت هذاك خديت البلاطو نتاعي ودهنتو بشوية ماء ونحط فيه طفي كويسة علاش دهنتو بشوية ماء أي بلاطو تحضروه حطو شوية ماء باش طفي كويسة يلصق لكم حط نتاعي عملية سهلة برشا طلبش برشا وقت ندهن توا بالأصفر نتاع العظمة هذاك الجون دف
végétal avec le champ d'œuf. J'ajoute maintenant l'herbe de Provence. Je mets un peu de zaatar ou de clin avec la hana. Si je mets un peu de zaatar, je mets un peu de zaatar. الأفضل لي هذيك من فرماج ربي ونشعل الفرن نتاعي على 180 درجة ونخليه لمدة 15 دقيقة تبقي حتى لي تيبو تشوفوهم يحمروا وفالو ميترو فور بوندون 15 مينيت تبقي Voilà mes amis, comme vous voyez, les choses sont prêtes, elles sont magnifiques. J'espère que vous avez aimé ma façon de les préparer. N'hésitez pas à vous abonner. Merci beaucoup et à bientôt. Qui m'a trouvé sur Habib ou Habib, les choses sont très nombreuses. Si vous êtes ici, la parcha, vous allez pouvoir savoir. Ou dès qu'on aime le pelo, le warqa, le dar, khir ou ahsen, on aime le jour, akthar ou akthar. Inch'Allah, ajbetkoum la tariqa, inch'Allah, jarbouha fi diyarkoum tensi, ou j'tchoutou jami, dès qu'on ajbetkoum les recettes, les idées d'ailleurs. Tabqaou ala khir ou shahia taïba.